نشعلوا على النار يا سيدي. حاجة فرنسيسه. اي احنا باش نعملوا voilà. هاي c'est bon مريكله. قلت لك يا سيدي. ايوه. انت ما قلت لي نحب كان التطيب التونسي وما نحبش التطيب اللي انت باش تركب اليوم الطنجره نتاع ال potage parmentier. شنو؟ هكا هاو. شو اسمه؟ في الاخر شربه نتاع بطاطا. صحيح، ريت هالاسامي ذوما نقولهم embrayage تاع كرهبه سميتهولي ولا قطعه نتاع معناتها تحط في ال pare-chocs potage باش نطيبوها بالجولدينا بلوس. donc اول ما باش نحط انا هكا حطيت لك الطنجره. باش ناخذ جولدينا بلوس اللي هي نجمو نستعملوها لل cuisson كيما نجمو نستعملوها حاضره كيما هي، نحطوها هكا في نحطوها احنا كخبز هكايا ومع يا جولدينا. اي voilà، en plus elle est riche en oméga 3 وما فيهاش برشا gras. حسيدو المهم جولدينا باش تعاوننا نعملوا soupe اللي قلت لك نخاف نعاود نقولها له يقعد يعمل لي هكا شربة البطاطا. انا نتصور معناها ماماتي يرحمها كي جات حيه نسمي لها الاسم هذايا كي وقول لها هي في بالها شربه نتاع بطاطا. باش ناخذوا شوية من جولدينا بلوس voilà هذيك باش نخليوه. سخن برشا الغاز. سخن باهي، يزرب شوية هكاك باش ما نخليلكش برشا وقت. شو قاعد نقول لك كل مرة انا شنو نزيد هكا من بعد ما تقولش روحت au moins روحت ربح حاجه، كل الحاجات اللي ما تحبش برشا تطيبهم. طيبهم، هذه حاجة جديده، راهي جديدة راهي الحكاية. c'est bon، تحب نحطوا معاها؟ باهي، شوية بصل باش تقلي البصل الكل. اي باهي، هذيك باش نقليوه. très très bien، باهي. اسمع، بنينه برشا راهي. الريحة تقتل. والله العظيم بنينه بالحق، راه مش على خاطرها مش حمراء. استهوتني ريحه الزبدة محلاها. اي تقول دينا اسمعني، مش خاطر راني ماكله ماهيش حمراء معناها مش بنينه. راهو معناها راهو ساعات تبدا ماكله يلزمها تكون هكاك. اي تصدق انت مثلا soupe نتاع بطاطا لونها احمر ما يجيش، يلزمها تكون هكاك لونها. انا زيد شوية هريسه نحمرها بالسيف. انت تحب السيف ال touche نتاع التونسي. يعني هاك تشوف ال couleur نتاعي احمر déjà. اي باهي، وكيف طيب تدندن عادتك وتغني؟ نغني oui والله، هو déjà ريتو هذه آلة موسيقية déjà. déjà انت. اي الغاز هذاك ديما ندربكوا عليه. كانت حبيب اختي الله يرحمها تبدا تدربك على الغاز نتاعنا كنا كتويل هذاك فيه كالدم والتيك صحاح على الاخر. بالحق؟ كالطبل بالضبط. تبدا تدربك لنا وتغني وتطيب لنا. مع هي باش نحطوا كيف كيف نقليو كعيبات البطاطا. البطاطا يا عيني يا عيني. اي يا حلاوة الدنيا يا حلاوة يا حلاوة يا حلاوة. الله الله. اي والله باهي. هذا من انواعك اللي كل مرة تجيك غنية على كيف على بالك كي تبدا طيبة. اي تنقز عليك الغنية وحدها. اي تجيك والله هكا احنا في الكسكسي هكا والقرقني نزيد نشوفوا غنية قرقنيه هكا. اي مثلا نحبك تغني لي انا، ماذا بيا الحق، انا ماذا بيا نحب شكون. تعرف فما معناها ميراث موسيقي، ارث موسيقي قرقني ياسر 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 دلول قاعدين يخدموا به. هما يقولوا الشغل القرقني. شنو هو الشغل القرقني؟ معناها زوز يضربوا على الزكره مع بعضهم يعزفوا نفس المعزوفه. فهمتوا؟ معاهم الطبل. اي نعرف الطبيل قرقنا يهبل. هو مش طبال، طبل سموه الطبال في تونس هذاك. طبل في قرقنا اسمه طبل، طبل قرقنا. وستا علي اللي يغني هو ستا. d'accord هذاك ستا علي، نوجه له تحية ستا علي والقرقنا الكل. احنا كي مشينا والله جابونا بالذمه طبيل. هذاك الطبل ويلبسوا اللبسه مع بعضهم، اللبسه نتاعهم هذيك وهما يشطحوا هكا مع بعضهم. ميزان قرقني نتاعهم. حوش يقولوا له برج هما كيما في صفاقس يقولوا البرج زاده. البرج. يحلوا برج بالذمه نتاعهم هما، وطبيل حسيلو في الوسط، في وسط الدار يضرب، واللي متعدي يدخل. عركة وخصومة ما بين عذيرة وفطومة، عركة وخصومة بين حسيلو تصير حكاية. يعملوا منها غنية محليهم. كل مرة حسيلو تسمع غنية في قرقنا تشيخ بالضحك. اسمع والله العظيم قادر اكتشف قديش هكا في عقله. فينو السيدة؟ اي في عقله البطاطا. انا في ناس نتاعي تبان كان في التطبيق. هكا راهو بشوية بشوية، مش مزروب ياسر ça va، علاش مزروبين؟ في عقله ما ورانا شيء واحنا ورانا حاجة. والله ما ورانا حتى شيء. خلينا نتفقد عندي شي ماء على خاطر هذاك من بعد يلزمني. هو يقعد هذا يتقلى قداش؟ تقليه شوية خاطر quand même ياخذ البطاطا تاخذ couleur. اي شنو بطاطا لازم تطيب ولا شنو؟ لا مش باش تطيب، هي باش تطيب وهي تغلي راهو. هي كيفاه باش نزيدوها ماء سخون، سامحني. بسم الله عليك. هذايا نسخنوه شوية الماء، شوية اخر نزيدوها الماء. مادام زدناها الماء باش نكمل نحط لك سنين الثوم. هكاك تحطوا كيما هما؟ اي ما نعفسوهمش. ليه؟ خاطر من بعد باش ترحاها هي كلها بطبيعتها. عرفتك ال soupe. شو كيف عرفتها وعمل لك مش عجبته بالكل الحكاية العملية مش برشا يحبوها توا، ولدي يحبها، المراة نتاعي تموت عليها. حتى هنا ولا ولادي يحبوها، الصغار الكل يموتوا عليها. انا الله غالب سامحوني راني مع ال blanc مانيش. لا سامحونا الاولاد تما راهو مش هذا. باش نصفحها واحدة كده juste فلفل اكحل وملح، وباش نزيدوا عليها شوية كليل. فما شكون يحط لها الزعتر زاده، بنينه بالزعتر. اما هو c'est un autre goût بنين راهو الحق، معناها مش باش نحطوا لها شوية كليل. اي زيت هذم juste خلطهم شوية، خلطهم هذم باش نزيدوا شوية ماء بالمغرفه غادي. مازال ما سخنش ولا زيت normal؟ لا لا عاد عاود خلطهم بالمغرفه. باش خلط نسخن تزيد الماء. لا لا ها الرند باش ترحاه معاه ولا تنحيه من بعد؟ لا من بعد كيف juste هي تغلي تسيب البنه نحي ورقة الرند ومن بعد نرحيوها. voilà خاطر الرند يعمل مرارة. تو تنجم اي voilà تو تنجم تحط الماء سي معز. الله يبارك. هو الريحة بدات اهلا وسهلا. شفت surtout ريحه الكليل كيف نحطوا. voilà c'est bon يزي يلزم زيد شوي اخر. voilà ça va اللي يتغموا الكل، يتغموا الكل باش يغليو بالكدا الكل. نغطيوها هذه نغطيوها.